عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي بغيت المهم قلبت على الحامض المصير ديالي اللي كنت صيرته معكم في واحد الفيديو من قبل. دابا نحط لكم الفيديو ديالو في صندوق الوصف. وانا نلقاه طاب وجد، يعني في واحد يعني بسرعه، ما خداش الوقت بزاف. ها نتوما كما كتشوفوا، شوفوا، فانا راه زيت منه طيبت. هانتوما اللي كنت صايبته معاكم بلا ما بلا والو، غير بالعصير ديالو. فكما كتشوفوا راه غير العصير ديالو كنا صايبناه بالملحه الحيه. فمن وجدت قلت نصوروا لكم. هانتوما كما كتشوفوا، ها هو معسل يعني مزيان. بلاتي نجيب لكم معسل واجد هو هذاك. وما غاديش غير نوريه لكم، غادي نوجدوا به ان شاء الله واحد الشيو. ها نتوما كما كتشوفوا راه ما خسر ما صوف ما والو، باقي غزال وريحته غزاله. غادي نوجدوا به واحد الوصفه اللي هي ماشي ديالنا حنايا، ولكن علاش لا نوجدوها واخا ما عندناش الطنجيه كما كنقولوا. غادي نوجد معكم الطنجيه. فغنحتاجوا لهاد الطنجيه، فغنحتاجوا لهاد الطنجيه واحد، بقاو لي واحد طريفه اللحم من العيد الكبير. قلت غنصايب بهم الطنجيه حيت فايت صايبت العام الاخر وجات زوينه الصراحه. غنحتاجوا السمن بلدي والثومه. انا خليت واحد هادو 3 طريوس غادي نزيدهم، ولكن بغيت نحك واخا هما ما كيحكوش. انا شفت الوصفه ديال الشيف موحى هو ما كيحكاش، ولكن انا غادي نحك واحد الراس. كتعجبني البنه ديال الثومه. وغنحتاجوا الزعفران زغبه، كمون حبوب، واحد شويه الكمون الحبوب، والزيت البلديه، وواحد الكاس ديال الماء. فغادي غنطيبوها في الكوكوط. غادي نوريكم كيفاش غادي ديروا الطريقه. غادي نجيبو الكوكوط ديالنا وغادي نحطو طريفات ديال اللحم. غادي نهزو واحد نص حامضه، غادي نهزو واحد نص حامضه من هنايا بطبيعه الحال. غادي نحاولوا نحيدوا لها هاد العظام اللي فيها، ما غنديروهاش باللب ديالها، غنحيدوهم. غادي نزيدوا الحامض، غنزيدوا السمن وديك الثومه اللي حكينا. غادي نزيدوا الثومه صحيحه. غنزيدوا الكمون حبوب. غتحاولوا انكم تحكوه بكمون بلدي بطبيعه الحال، تحكوه بيديكم هكا. مزيان. هي كتبغي الكمون صراحه كيجي زوين، خصوصا الا كان بلدي. غناخذ واحد شويه ديال الزعفران زغبه، ها هو الزعفران زغبه. غادي نزيدو، انا ما غنديرش الملحه لان الحامض مالح والسمن مالح، فما غنديرش الملحه. الزيت البلديه نديرها هاد شويه صافي بركه. تقريبا واحد ربع كاس ديال الزيت البلديه. وهذا تقريبا شي كاس ونص ديال العنبه ديال الماء. وغادي ناخذ
غادي نشدو غادي نسدو عليها وغادي تحاولوا ديروها فوق البوطه وغادي تنقصوا العافيه، يعني ماشي غادي نطيبوها الطياب العادي ديال كتجهدوا العافيه ومن تبدا تصفر عاد تنقصوا، لا غادي من ديبار نقصوا العافيه ونخليوها واحد فهاد الطنجيه ساعه الا ديالنا ربع من تطيب بعد على ما خاطرها، راكم طابت غتشموا الريحه ديالها غادي درنا لها تعطي. الوقت ديالها وسالات. وغادي نتلاقاو ان شاء الله باش دابا نوريكم في غادي الاخر نحطوها كيفاش ونوريكم غتزوجد ان كيفاش شاء الله. كتجي. فصدقوني كتجي زوينه، كتم الملوحه هي هذيك وبنينه احسن صراحه. الا ما كانش شي حد غيصايبها ليا في الطنجيه يعني زوينه، انا ما نصايبها انايا في هاد في الكوكوط حسن كتجي صراحه زوينه، حتى مريقتها كتجي خاطره وقليله. فكنتمنى تعجبكم. انا عي بغيت نوري لكم صراحه الحامض، وقلت اجي ندير ما نخليش الفيديو فيه غير حامض. فكنتمنى تدعموني وتبارطاجيو لي فيديو وتشاهدوهم حتى الاخر، وشكرا لكم على المتابعه وبسلام عليكم.